Hi صبايا، أنا سارة. اليوم عزيزاتي بهذا الفيديو محضرت لكم تمارين cardio ولا أروع، ما حيكون صعب، رح يكون مناسب لكل الفئات حبيباتي، إلا إذا كان في عندك مشكلة صحية رجاء استشارة الطبيب قبل ممارسة أي تمرين رياضي. So إذا كنتوا جاهزين خلينا نبلش فوراً. امشي. يمين يسار. بدي اياك تاخدي نفس عميق من انفك وتعطي من تمك. خطوات بسيطة. جاهزة؟ لكار معي انتي. بس هيك. الركبة فوق. بدون ما تنططي، عم تنطط، طولي بالك. مو هلا، على الخفيف. جسمك مستقيم، بطنك مشدودة. كمان 8 7 6 5 4 3 2 1. امشي. مرة ثانية، افتحي سكري مع الإيد. هذا هو البطن جوا. برافو عليكي. لو ما فيكي ورا ورا مع الإيد. الركبة knees up up up. 5 4 3 2 1. امشي. بس هيك. كيف المفاصل تحركوا؟ كيف العضلات؟ هذا هو. نعيد كل شيء من الأول مرة ثانية. جاهزة؟ مع الإيدين. افتحي سكري. Leg curl. Knees up. Leg curl. افتحي سكري. Knees up. Leg curl. Knees up. امشي. بس هيك خليكي عم تمشي معي وتنفسي. بطنك جوا. خطواتك أسرع. هذا هو. تخيلي حالك بمكان جميل، المكان اللي بتحبيه، حديقة، غابة، بحر، جبل، وادي، وين ما بدك، فوق الغيوم مو مشكلة، بس خليكي معي وامشي. هلا بدي اياك تاخدي نفس عميق من انفك وتعطي من تمك مرة ثانية. فوق فوق. هلا بدي اياكي تروحي على اليمين ومرة على اليسار، يمين يسار يمين، وقفي ارفعي. الطرف الثاني. Yes. النشاط وين؟ عالي. امشي. افتحي سكري. استمتعي. بس هيك. تنفسي. خمسة خفيفة. كملي. افتحي وسكري، كأنك ما تسحبي شيء من قدامك. ايديكي على مستوى كتافك، فوق من فوق اسحبي. مرة ثانية رح نسحب من الأمام، اسحبي. فوق. أمام. فوق. قفزة خفيفة. تنفسي، انت معي، ركزي هون بهي اللحظة، لا تفكري بالملل أو التعب، مجرد تفكير لا تفكري. هلا بدي اياكي كملي كملي مع الايدين، فوق فوق تحت. مرة ثانية اللي بتتعب تمشي، واللي ما بتتعب معي. امشي وافتحي سكري. قفزة. مرة ثانية افتحي سكري. قفزة. هلا بدي اياكي معي يمين يسار. مرة ثانية، لا تنطي كثير، أبعد ما فيكي فقط روحي بدون ما تعلي المسافة. اسحبي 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 اسحبي. آخر 3 2 1، امشي. كفك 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 كفك. برافو عليكي. امشي فتحة. اسحبي من فوق. 1 2 3. تمام. فوق. يس. امشي. علي الطاقة، علي الطاقة. 1 2، بس هيك. Grapevine، grapevine. إذا فيكي، إذا فيكي خطوة ورا، إذا بتتخطي خطوتين هيك يعني، بس هيك. Okay؟ Grapevine، grapevine. كعب، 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 كعب. فوق، فوق. Grapevine. فوق. تحت، خطوة ورا. أكتر، وطي شوي، شدي البطن تحت لعند ما شفتها. برافو عليكي. كملي، امشي. هوب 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 هوب. فوق فوق. مع الايد فوق. فوق. دور دور دور. الكتف يدور شوي خفيفة، خلينا نشغل الخواصر كمان شوي. Yes. امشي. 1 2 3 4 كا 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 كا. 1 2 3 4 كا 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 كا. 2 3 4 كا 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 كا. 1 2 3 4. 1 2 3. كا كا كا. امشي. بدي الحماس شوي اعلى، عليه. Okay؟ 1 2. 5 6 8 2 4 5. امشي. اسرع اسرع اسرع. 1 2 3 4. بدي اياك تاخذي نفس. تحت. أسرع. برافو عليكي، امشي. امشي. كتف. امشي. امشي لعندي. ثبتي نفس عميق من انفك واعطي من تمك. يمين يسار، يمين يسار. كيفك؟ بدي اياكي ركبة ركبة. معي انتي برمي. جاهزة لنغير؟ ورا. انتبهي على الركبة اللي واقفة عليها صبايا، بدي اياكي تثبتيها، ما ترقص كثير هاي الركبة. فوق فوق. افتحي سكري. بس هيك. جاهزة؟ الطرف الثاني ورا. بس هيك حاليا. معي ورا. ثبتي الركبة. آخر مرة تحملي. حاولي تلمسي الكعب. okay؟ برافو عليكي. افتحي سكري. افتحي. كملي. امشي. هدي، بعرف انها تعبتي، ما باقي لك غير ربع الوقت، خليكي معي. لو تعبتي او ما تعبتي متنشطة، برافو عليكي. قد ما فيكي حركي هدول الذراعين، خلي الخواصر يتحركوا. مرة يمين، مرة يسار. حركي. مرة يمين، مرة يسار. حركي. يمين يسار. هلا بدي اياكي 1 and 2 and 3 and 4، ورا 2 and 3 and 4. مرة ثانية افتحي سكري، 1 2 3 تعي ورا عادي. آخر اثنين، آخر واحد، امشي. علي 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 علي. كأنك ما تركتي لحتى تلحقي شيء مهم. فحص، مقابلة عمل، مقابلة شريك حياة، لا ما تركتي وانت رايحة تقابليه، بينتزع ال look. خليكي على الوقت دائما، خليكي على الموعد. الالتزام بالمواعيد بدل على نجاحك بحياتك. بس حابة تتأخري كم دقيقة معلش، بدل على أهميتك بحياتك. افتحي سكري، وقفي. افتحي سكري، وقفي. افتحي سكري، افتحي سكري. مرة ثانية كمان. نجي 2 3 4 5 6 7 8، 1 2 3 4 5 6 7 8. افتحي سكري، قفزة قفزة ورا، قفزة قفزة قفزة، امشي. خلص وصلتي، ما في داعي تركتي. امشي، تنفسي نفس عميق من انفك وعطي من تمك. هدي. ظهرك مستقيم. شوفوا اثناء هي المشي صبايا نحن عم نحاول نرتاح، لكن بنفس الوقت بدي اياكي تنتبهي لعضلات جسمك. اي ارتخي بطنك، كتافك شدوا. شو صار بمؤخرتك؟ نزلت؟ جهزي الوضعية للشكل الصحيح. شدي بطنك، حركي ايديكي، شدي كتافك، نزليهم نزليهم، ايوه رقبتك طويلة. هذا هو ال look اللي بدي اياه وين ما كنتي تكوني، جسم مستقيم. امشي. رح نعمل آخر مرة، آخر مرة. افتحي سكري، افتحي سكري، ورا سكري، ورا سكري، افتحي سكري، افتحي سكري، ورا سكري، ورا سكري. عجلي. 2 3 4، قدام ورا فوق، افتحي سكري. بعرف بدك تسبيني إلا شوي، أو يمكن سبيتيني وخلصتي. كيفك؟ كيف يومك كان؟ هلا بلشتي يومك؟ برافو عليكي. حلو ال cardio إنه يكون بأول النهار. امشي بمكانك. شوفي أنا بدي إياكي على. عجلي، البطن مشدودة. بس هيك امشي. شوفي ما دام انك واقفة وما عم تعذبي كثير بالحركات، بدي اياكي تنتبهي على جسمك، شدي عضلات بطنك، رخي كتافك. تنفسي. جاهزة؟ عجلي. كتافك، ظهرك ليجي لقدام، كأني في وراكي حيط ما تستندي عليه. برافو عليكي. بطنك، هذا هو. امشي. جاهزة؟ السرع. كتافك. هلا بدي اياكي شوي شوي. شوي شوي كأنك متهرولي ليكي، ما كتير تنطي، ما كتير تركضي، على الخفيف. أهم شيء رصي لي بطنك، شدي العضلات تبعون البطن، شدي العضلات تبعون الظهر والخواصر كأنك مستندة على حيط. برافو عليكي. هالبنطلون ضل بسحاب. ضريبة الخصر النحيف. أسرع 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 أسرع. طبعا ضروري كثير صبايا انكم تعملوا هذا التمرين وانتم لابسين ال shoe الخفافة، البوت الرياضي، أي بوت رياضي رياضي. رح نرجع نمشي. امشي. كيفك يا بعد عمري، بعد قلبي؟ أنا خلص رح أوقف هون. كنت ناوية أعملكم إياه 60 دقيقة. حوش حوش. so عزيزاتي هذا كان كل شيء لليوم. إذا عجبك الفيديو لا تنسي تعملي ال like والاشتراك بالقناة إذا كنتي مشاهدة جديدة. بحبكم كثير، شوفكم بعدين، bye.